السلام عليكم البنات، ان شاء الله يا ربي يتلاقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. Alors مرحبا بكم اول vlog ليا. اول حاجة نبدي نهاري بقهوه، من بعد خرجت انا وماما، رحت جبت واحد les colis تاوعي كانوا خاصيني من ياليدين ياليدين يا مو على هذاك الغاشي اللي كان فيها. من بعد عاود فطرت كما كنتم تشوفوا، الحمد لله على النعمة. من بعد رحت نكمل الكاطو، هاد الكاطو درته لخالتي اللي جات من العمرة. كما كنتم تشوفوا البنات، الشوكولا ذوبتها وزدت لها الزيت باش تعطيني هذيك la brillance. وهنايا ننصحكم باش ديروا papier cuisson، parce que كي تجو تقلعوا الحبة تاع الكاطو من بعد ما تنشف، باش تساعدكم تجيكم الخدمة سهلة وديكولوها facilement. كما كنتم تشوفوا البنات، شو كي تزيدوا لها الزيت الشوكولا تعطي هذيك la brillance، وما تخفوهاش بالحليب تجي خير. من بعد درت هذوك البلاستيكات اللي يتباعوا اللي فيهم عمره ولا حج مبروك. Alors درت بها شوكولا، درتها chocolat au lait في chocolat au lait. انا من بعد ما كملتها درت ال nacré، رشيتها هكا pinceau. وكما راكم تشوفوا، ان شاء الله يا ربي يعجبكم الموديل. الا عجبكم قولوا لي في les commentaires، ولا بغيتوا الوصفة نخليها لكم. ما عليكم غير تخلوا لي في les commentaires الراي تاعكم. كما كنتم تشوفوا، زدت درتها في الكيسات وفي سني وغطيتها بالسيلوفان هكا باش تقعد مليحة présentable، en même temps باش تشد، باش هكا كي ندوها تكون في ابهى حله تحمر الوجه. من بعد خرجنا، ماما كان خاصها des pantoufles، رحنا للحانوت نشوفو des pantoufles. Alors لقينا هنا quelques modèles بصح ما عجبوناش بزاف. كيما راكم تشوفوا البنات، كاين تاع الدراري الصغار، تاع الكبار، تاع الشاشره، تاع الشيرات. وهنا كاين واحد les Adidas يهبلوا هبلوا البنات، كاين تاع الشاشره والشيرات يديروا 200 mille كيما راكم تشوفوا. وكاين كاع les pointures. وهنا رحنا لجهة تاع les bottes. انا كنت باغية bottes، بصح حقيقة لقيت هاد les modèles هما les prix تاعهم raisonnables، بصح la qualité ماشي تالتم. هادو normalement les bottes noires كانوا 280، وهادوك الباج ما ساومتهمش، ما نكذبش عليكم. بالنسبة la qualité ماشي تالتم parce que produit local، بصح زعما مليح تسلكو به. كيما راكم تشوفوا، كاين بزاف les modèles هنا. ومن بعد ولينا للدار، درنا عشا خفيف ظريف كيش، الحمد لله على النعمة. عذرا، ان شاء الله يا ربي يعجبكم الفيديو. Alors deuxième jour هودنا للعقيد لطفي باش نشوف واحد البوتيك. ساعة en fin de compte ما عجبونيش كاع les modèles اللي عندها، وعاود ولينا كيما كنتم تشوفوا شتيوه. ما تنسوش البنات، اللي عجبكم الفيديو راح نكمل معكم، ما تنسونيش abonner وخلوا لي les j'aime تاعكم.